مرحبا بكم مجددا على قناتكم لي ديليس دي بالاندالوز. اقتراح ديال اليوم غادي يكون عباره على شهيوه هائله من الشهيوات اللي كيزخر بها فن الطبخ المغربي العريق. هاد الشهيوه خديتها من هذا الكتاب هذا، نتمنى انه يكون باين لكم. الطبخ المغربي لطيفه بناني سميرس، فيه شهيوات مغربيه عريقه. غادي نحضروا اليوم دجاج صويري. بالمناسبه فهذا الكتاب ديال ماما هداتو لي حينما تزوجت. بهذه المناسبه كنوجه تحيه لماما الله يحفظها، وكنقول لها بفضل الشهيوات اللي كانت كتوجد لنا خارج اوقات العمل ديالها جعلتني انني نحب الدخول للمطبخ. غادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجوا الوصفه ديالنا صدور ديال الدجاج، ما نقولوش بالمقادير، هنا عندي تقريبا كيلو. يمكن لكم تستعملوا دجاج كامل. هنا عندنا 3 ديال البصلات كبار. بالنسبه للتوابل عندنا القرفه، الفلفل الاسود، سكينجبير، هنا عندنا الخرقوم ولا الكركمه لانه تيعطينا داك اللون الاصفر، ثم الملح كنديروه على حساب الذوق. في الطنجره اللي غادي نطيبوا فيها كنوضعوا الدجاج، انا قطعته بحال هكا رقيق باش ما كيجيناش غليظ في المضغه ديالو. كنوضعوه في الطنجره بحال هكذا. كلكم طيبوا في الكوكوط الا بغيتيو، انا ما كنشوفش داعي باش نطيبوا في الكوكوط لان الدجاج كيطيب دغيا واللحم ديالو رطب. ثم هنا غادي نضيفوا البصله، هنا عندي 2 بصلات، وحده خليتها حتى نزيدها من بعد. غادي نضيفوا هنايا التوابل، وغادي نضيف الزيت. هنا عندي تقريبا 10 سنتيلتر، ولا بالنسبه للكوب ديال العنبه ان كوب ديال العنبه ناقص 1 2 ديال الصبيعات. غادي نحركوا الدجاج ديالنا حتى تدخلنا داك التوابل في قلب الدجاج، وعاد غادي نديروهم فوق النار تكون هادئه. غادي نضيف هنا كاس ديال الماء، تنخويوه غير في الجنيب. ودابا غادي ندير الطنجره ديالي على نار كتكون معتدله. الدجاج ديالنا من بعد ما طلعت فيه الغليه كيولي بحال هكذا. كنستمروا في التحريك، ولا شفنا انه الماء نقص كنعاوتاني نزيدو شي شويه، كنغطيوه بطبيعه الحال باش كينضج دغيا وما كياخذش الوقت طويل. من بعد ما كنحسوا ان الدجاج ديالنا طاب غادي نزولوه دابا من الطنجره باش غادي نقدروا عاد نضيفوا المكونات الاخرى. بالنسبه للماء اللي درت في الاول اكتفيت غير بالكاس ديال الماء اللي وريتكم اثناء ما كنت كنصور. من بعد ما زولنا الدجاج ديالنا من الطنجره كنوضعوه في صحن، وكندوزو دابا باش نكملوا باقي الوصفه. غادي نضيفوا هاد المكونات هذه. البصله الثالثه، هنايا عندي معلقه كبيره اولا نص حامضه مصيره، معلقه كبيره ديال الزبده، وهنا معلقه كبيره اولا معلقه ونص ديال المعدنوس. غادي نخلطوا العناصر وعاوتاني غادي نوضعوها فوق النار باش غادي نطيبوا البصيله، وغادي نشحروها حتى تعسل مزيان. عاد نعاود نتلاقى بكم بعد ذلك. من بعد ما داك البصيله ديالنا ولات مدغمره بحال هكذا وبقات واقفه في الزيت ديالها، غادي ندوزو دابا باش غادي نديروها في الطاجين. من بعد ما درنا المريقه ديالنا متدغمره في الطاجين غادي ندوزو باش غادي نديرو هنايا نصفو هاد القطع ديال الدجاج. من بعد ما استفنا الدجاج ديالنا في الطاجين غادي ندوزو دابا باش غادي نوضعو شويه ديال الزيتون. هذا الزيتون الاحمر المصير، هذا جديها شخصي يمكن لكم ما ديروش، المهم كيعطي واحد المذاق هائل، واحد الحموضه كتواتى بشكل هائل مع التدغميره ومع البيض اللي غادي نديرو لداخل. من بعد ما وضعنا الزيتون كله ديالنا في الطاجين غادي نوضعوه جانبا، وغادي ندوزو دابا باش نحضروا البيض. هنايا في الاناء ديال العمل درت 7 ديال البيضات، غادي نضيفوا لهم شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه وشويه ديال القرفه.
غادي نضيف شويه ديال المعدنوس باش كيعطي نسمه هائله. ولا بغيتيو تضيفوا هنايا شويه ديال الفلفله حمراء. تناخذوا البيض ديالنا وكنخويوه هكذا من الفوق ديال الطاجين، عاد نقدروا ندخلوه للفرن. غادي نديروا شويه ديال الفلفله حمراء هنايا من الفوق، ندردروه واحد شويه. غادي ندخل دابا الطاجين ديالي للفران باش يتحمر مزيان وداك البيض يطيب، ونتلاقى بكم باش تشوفوه في الشكل ديالو النهائي. هكذا نكون وصلنا للنتيجه النهائيه لوصفه اليوم اللي كانت عباره على طويجن صويري كنحضروه بالدجاج وبالبيض، وكنضيفوا له الليمون مصير وزويتنا حامضين تيجي هائل في المذاق. شهيوه مشهيوات اللي كيزخر بها الطبخ المغربي الغني. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم، ان الفيديو تكون شهاتكم باش تحضروا هاد الطويجن وتقدموه للعائله ولوليداتكم. كنضرب لكم موعد لاحق مع وصفات اخرى. دمتم في رعايه الله.